السلام عليكم. قال لها دوري فدارت. انت دروك هادي راك باغي تردها لي حادثة المروحة، زيدها مع الشطحة تاع خساني ومع المسيرة الخضراء ودير بها تاريخ وقريها لولادك. على بالي بلي ما عندكش تاريخ. فلسطيني هذاك اللي جا عندنا داير كي ال poupée في 34 كيلو، هذاك انا كون جا ولدي ما خليش تمشى نروح عندي لا les gardes corps. هذاك normalement والديه يخافوا عليهم عند هذه اللي استضافته، هي تلبس 44 في رجلها ويلبس 38. هذاك شفته في 34 كيلو. وعزيز صبيحة ما شفتهش، ما شفتش عزيز صبيحة كي داير مول الطاكوس. هذاك انا الفاس وما نبيتهش معاه، هذا كنت بيت معاه الفاس يصبح لك فيه زوج تقب ويدور في المروك. انت تحسب la famille تاع الحسن الثاني. شاينا ما شفتهاش، فيها قريب قنطار مولات النهود، بالك راك داير لها abonné وتكبس لها. ما شفتهاش كي جات لهنا الجزائر جابها كمال قيطاره ربي يطلق سراحه وما قال لها لا دوري لا والو، حنا ما نهضروش، قفلها وزافطها لك. دانيال غالفا الاسباني ما شفتهش. حادثة التطواني ال taxieur مع السعودي لما قال له خاصني العيالات وغواه بالفلوس، taxieur غي تما قال له راني انا هنا، قال لك داه بيته في l'hôtel، قال لك تصابته ال femme de ménage، قالت لك صابته الصباح منشور على فمه، عيطت la police ومشى شكا هذاك التطواني طالب بالتعويضات وكاع. هادو انت ما تشوفهمش، تغض عليهم البصر، ماشي ما تشوفهمش، انت تأقلمت مع هاد الامور. انت هاد الامور اذا شفتها في الجزائر تجيك حاجة غريبة، parce que تعرف باللي الجزائر عندها سيادة والمراة الجزائرية حره، ولهذا الشعب الجزائري ما سكتش، ما راش يستناك حتى تنوض نتايا دير ضجه اعلامية.